عايز ربنا يغفر لك كل ذنوبك مهما كانت عددهم؟ هقول لك ازاي. الرسول عليه افضل الصلاة والسلام قال لما احنا نيجي ننام نقول الدعاء ده: لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر، غفرت له ذنوبه حتى لو مثل جبل احد.